بيدي بقت ورد مني أنا لين، محتارة عن جد بقدمها لمين. بيدي بقت ورد مني أنا لين، محتارة عن جد بقدمها لمين. الوردة يعني بحبك، الوردة بتعني كتير، الوردة يعني شكرا وبتعني التقدير. الوردة يعني بحبك، الوردة بتعني كتير، الوردة يعني شكرا.